عمو الشرطي بدي 2 يورو لو سمحت. أهلا يا قرد، شو حابة تاكل؟ والله لدينا الشرطة. شوف يا عمو الشرطي شو سوى القرد فيني، خرب لي مطعمي، أنا ما أصفي معي مصاري. قال تعالوا مين بده يشتري، عندي بيتزا، عندي شوربة خضار، تعالوا عندي همبرجر، عندي دجاج. قال تعالوا مين بده يشتري، عندي بيتزا، عندي شوربة خضار، تعالوا عندي همبرجر، عندي دجاج. يلا تعالوا مين جوعان، يلا تعالوا تعالوا. ياه جاني أول زبون. لو سمحتي عمو. أهلين عمو الشرطي، شو حابب تاكل؟ شو عندك أكل طيب؟ عندي بيتزا، عندي شوربة خضار، عندي همبرجر، دجاج، شو حابب تاكل؟ لو سمحتي بدي بيتزا صغيرة. بدك شي كمان عمو الشرطي؟ لو سمحتي بدي كمان ذرة. okay عمو الشرطي، تايتين وبيكونوا عندك لأنه هدول تنتين. عبركدابرا. أهلا وسهلا، إن شاء الله يعجبوك عمو الشرطي. بين كتير طيبين. والله طيبة. كمان كتير طيبة. لأقوم حاسب. قديش بيصير الحساب؟ دقيقة لشوف لك قديش سعرهم. البيتزا سعرها 1 يورو، والذرة حقها 1 يورو. عمو الشرطي بدي 2 يورو لو سمحت. تفضلي هاي 2 يورو. شكرا عمو الشرطي. إذا صار معك شي فيك تتصلي فيني. شكرا عمو الشرطي، إذا بدك كل يوم تعال لعندي. okay شكرا، bye bye. bye bye عمو الشرطي. هي جاني أول زبون. يلا تعالوا مين بده يشتري، عندي بيتزا، عندي شوربة خضار، تعالوا عندي همبرجر، عندي دجاج. اجا القرد، خليني اقوم شوف شو بده. اهلين يا قرد، شو حابة تاكل؟ عندي بيتزا، عندي شوربة خضار، عندي موز. بتحب اجيب لك موز وبيتزا؟ okay دقيقتين وبكون عندك، استناني هون. اهلا وسهلا، ان شاء الله يعجبوك. انت قرد مو مزي، انت قرد شاطر. ان شاء الله تكون طيبة البيتزا والموز. يا قرد يا قرد وين رايح؟ تعال. وين رحت؟ مو لازم تدفع أول شي؟ أعطيني الحساب. إنت ما معك مصاري، لا تلاقي تاكل عندي لكان. والله لا للشرطة إذا ما بتدفع لي مصاري. لك تعال هون، ليش هيك عملت؟ خربت لي مطعمي. والله لدي للشرطة. ألو، شرطة أطفال. وفي حدا عم يتصل فيني، خليني اشوف مين. الو، ايه معكم شرطة الأطفال، خير شو صاير معكم؟ غزال؟ خير شو صاير معك؟ في قرد. اجى خرب لي المطعم تبعي. شو؟ القرد اكل وما دفع؟ قد ايه بدكم لتجوا؟ دقيقتين بكون عندك. bye bye. يا اولاد يا حلوين، لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتعملوا كتير لايكات على الفيديو. يلا خلينا نروح نشوف شو صاير. يلا عم نستناكم. bye bye. دقيت للشرطة. مرحبا. اهلا عم الشرطي. هي انتي؟ الصبح كنت عم اكل عندك، خير شو صاير معك؟ شوف يا عم الشرطي شو سوى القرد فيني، خرب لي مطعمي، انا ما في معي مصاري، الله وفخده على الحبس. okay عمو لا تاكلي هم، هلا انا بدور على القرد وباخده على الحبس. شكرا يا عم الشرطي. عفوا، bye bye. bye bye يا عم الشرطي. ليكو القرد قاعد على الكرسي، خليني اروح القطه. لقطك واقف، مسكتك، بدك بدك، هات خلاص، هات تاني، يلا بسرعة، يلا امشي، يلا بسرعة، يلا بسرعة، يلا. شوف يا عم الشرطي شو سوى. بعد رجلك. انت دعست فوق رجلي. يلا كمل. يعني ماني شايف. يلا روح. عندي بيتزا، عندي شوربة خضار، عندي. هاي انت الصبح كنت عم اكل عندك. الصبح كنت عم اكل عندك. بعد شوي عن المطعم لازق فيه. يلا. wow. لك هي انا بقولها على المونتاج، انت لا تقولي. انا عم بقولها. يلا. ريحة. ريحة كثير طيبة. بعد لفرجيك شلون انا بعملها. يلا ورجي ورجي من بعد. لا ما بابا من عندك، من عندك، وانت قاعدة ورجي وانت واقفة. يلا 1 2. كثير طيبة من ريحتها. تعي تعي. كثير طيبة من ريحتها. بابا شو قول؟ لأنه نسيت شو قول. بابا امسكهم هيك. انتوا كثير طيبين. لا كثير طيبة ريحتها. تمام، تفضلي انسة غزل. مثل ما قلت وانا مثل غزل. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. يلا عيدي عيدي حبيبتي عيدي. اهلا وسهلا. اهلا وغلا. يلا وعي توعي. اهلا وغليلا. غوريلا. غوريلا. يلا. إذا حبيت غزولة لا تنسوا like و share و subscribe واستنوني في جديد. bye bye.